هذا العرض يوفر لك العضل الصافي والطاقة الانفجارية والتركيز أثناء التمرين والمطاولة، إضافة إلى حرق الدهون العنيدة. هذا العرض سعره 105 ألف فقط. نجي على ال Attack Protein. شنو هو؟ خمس مصادر بروتين ويكون hydrolyzed، بمعنى انه سريع الامتصاص، والدهون مالته نسبة قليلة، نسبة البروتين ب 25 غرام بروتين. المنتج الثاني بهذا العرض اللي هو طاقة ال Attack، وهاي الطاقة بيها سترولين وبيها beta alanine، تعطيك مطاولة أثناء التمرين، تعطيك قوة، تعطيك تركيز، إضافة إلى وجود الفيتامينات تخلي يصير عندك قوة بالأعصاب، فتساهم أنه بزيادة دفع الأوزان. المنتج الأخير بهذا ال package هو عبارة عن منتج ال Thermo من FA Core، حارق دهون خرافي، يساعد على حرق الدهون العنيدة ويساعد على التركيز. ومن اهم الامور اللي الجسم يعاني من عندها من ناخذ حارق دهون، خصوصا للرجال، قلة الرغبة الجنسية والضعف الجنسي. هذا المنتج يحتوي على مواد تعزز من افراز التستيرون بالجسم، فيساهم باسراع عملية حرق الدهون. حتى تضمن انه منتج ال Attack يكون اصلي، تتاكد من وجود علامة المرياس Group اسفل العلبة حتى تضمن سلامتك وفعاليه المنتج.